لو رديت تفهم مضامين العزاء اقرا بالتاريخ حال الانبياء. انا مو اول شخص اجرى الدماء، قبلي آدم من اجى طف كربلاء. بالروايات انذكر اول انسان انطبع، بالروايات انذكر اول انسان انطبع حيدار. والنبي ابراهيم تقرا قصته، واسل حسين وجذاع لمصيبته. كربلاء شاء الإله بحكمته، بالمهر يوقع وينثر هامته. حد ماء النازفة يواسي سبطي المصطفى، حد ماء النازفة يواسي